بسبوسة كراميل راح نحضرها اليوم مع بعض. لتحضير بسبوسة كريم الكراميل عندي هون 3/4 الكوب طحين، كوب من جوز الهند، كوب ونصف من السميد الناعم، هي كوب وهي نصف كوب حليب بودر، نصف ملعقة كبيرة من البيكنج بودر، رشة ملح. هلأ بخلط هاي المواد الجافة كتير مع بعض وبتركها على جنب. هلأ بمحضرة الطعام عندي حبتين من البيض، رح اضيف عليهم رشة من الفانيليا، ملعقة صغيرة سائلة او عادية، وعندي كوب من السكر رح اضيفه. كمان عندي ظرف من كريم الكراميل، علبة من لبن الزبادي، عندي علبة قشطة 170 جرام، وعندي نصف كوب زيت نباتي. رح اضيفهم كلهم بمحضرة الطعام. خلطتهم. هلا بضيفهم فوق المواد الجافة وببدأ بحركهم بالسباتولا. بحرك كتير منيح لحتى يدوب الطحين مع هلا هون ضفت ملعقتين من الحليب السائل، حسيت المزيج شوي جامد فبخففه بشوية حليب وبحركه كتير منيح. هلا هيك مزجتهم، هيك كثافة الخليط لازم تكون. هلا عندي هون صينية بايركس مقاس وسط، دهنتها بشوية سمنة مع طحينة، وهلا رح افضي المزيج فيها. هلا قطعتها بالسكين، وعندي حبات من اللوز رح زين الوش فيها. طبعا انا بكون محمية الفرن على اعلى درجة حرارة من قبل ما ابدأ اشتغل، وبدخلها على الرف الوسط لحين الاستواء، بعدين بحمر وشها من فوق. تمام بهذا الشكل. طبعا بالنسبة للقطر انا غليت كاسة من السكر مع 3/4 كاسة من المي وشرحة ليمون لمدة 10 دقايق وطفيت عليه. ما شاء الله بعد نصف ساعة طالعتها من الفرن. هلا عندي القطر فاتر دافي، يعني رح شربها على طول اول ما طلعت من الفرن، وابدأ حزز مكان قطعت. تمام بعد ما شربتها بالقطر هلا بتركها بدرجة حرارة المطبخ لتبرد تماما، مو اقل من ساعة ساعتين تتقطع. هلا صار وقت ندوق البسبوسة. روعة! لا تنسوا اللايك واشتراك ورنوا الجرس. شكرا مامي.